منذ سنوات اخوان، العراق به صالات قمار ما موجودة حتى بمونتي كارلو، ويوميا معدل في هاي صالات القمار في اماكن محدده، واذا تريدون اقول لكم وين، بس مو الان على الهواء مباشرة، لانه ايضا انا ما اريد احارب الاخرين. وارد هاي الصالات يوميا المعدل، وعندي دراسه، 2 مليون دولار. الاحزاب الاسلاميه، خلي احدد، اللي تمتلك ميليشيات، اللي تمتلك اجهزة وقوات مسلحه، اللي تمتلك امكانيات هنا بالعراق، وتحديدا خلي اخص علنا، ماكو لا عيب ولا كذا، الشيعية منها. طبعا اتحدث عن البعض، ما قلت كل الاحزاب، ما قلت كل، لا، واضح انه انا المن اعني. متقاسمه الاموال والواردات مع منو؟ مع هاي الصالات. احد الاحزاب يوميا 500,000 دولار يسلم من قبل هاي صالات القمار، يمول بيها ربعه وجماعته، والا هذا الصرف والاستيلاء على ارض العراق وهاي الدعاية الكبيره، من يجيبون الاموال؟ من 500,000 دولار يوميا؟ نعم، عنده وزراء مستولي مثلا على النفط، يلعب بالدولة العراقيه، هذا كله صحيح، بس انا احكي واحد تيجي يوميا 500,000 دولار، اكو من عندكم واحد يرفضها؟ لا طبعا. هاي اللي متعلقه بصالات القمار اللي قلت ما موجودة لا بمونتي كارلو ولا بلندن ولا حتى ببيروت، ما موجودة هيك صالات اللي موجودة الآن عندنا بالعراق. الملاهي اللي بيها، تعرفون الملهى منو، يعني شنو بي؟ بي بنات وبي، مو تمام؟ حزب آخر ثاني إسلامي شيعي يحمي الملاهي بالعراق مقابل أموال صاحب الملهى يعطيه إياه. هاي صار اثنين. البارات، انتو شلون تتصورون انه الناس فاتحة البارات والناس تطب وتطلع بالبارات بكيفها؟ هاي يعني هيك احنا دولة سائبه، ما عندنا حكومه، فمنو اللي يحميهم؟ يحميهم حزب اسلامي شيعي ثالث، هاي حصته ياخذها من البارات يوميا. والا شنو التصريح لما يطلع لك فد رئيس كتلة بالعراق وشخصية محترمه، ما اريد انا اتحدث ضده، يقول لك 72 ملهى بالعراق مو رسمي؟ من لك هاي الاحصائية؟ احنا نواب واقفين ما عندنا هاي الاحصائيه، شلون انت عندك؟ لا، فلازم تفهم بانه هاي الدولة جاي يسيرها هؤلاء ادعياء الاسلام المزيف، وعايشين على العرق وعايشين على النساء الساقطات وعايشين على القمار، يتقاضون اموال، وهذا الوضع بالعراق منذ سنين، وعندهم اموال وفلوس. هسه اجوا منعوا العرق، ليش؟ لانه الخشخاش، انتبه شوية لهاي النقطه، لان الخشخاش جاي ينزرع بالعراق وتحديدا بالجنوب. الخشخاش شنو؟ اللي يطلعون منه المخدرات بعد، لانه الحبوب اللي بالملايين جاي تستورد من ايران، فاكو ناس على باب الله يوميا يدخل سيارات حبوب ومخدرات للعراق. اذا انت تشرب عرق، وين تدور الحبة والتخدير؟ ما تدور، اذا انت يوميا تدور على العرق لو تدور على البيره. ليش قوطيه البيره ببغداد ب1000 دينار، بالبصرة ب5000؟ اسالكم، هاي ال4000 منو ياخذها؟ ياخذها حزب اسلامي. طبعا لو مو اللياقة والادب والاحترام للسادة النواب ولمجلس النواب وللشعب العراقي وانتم الحضور، كان حكيت لكم غير حكي يعني، بس اتلفظ بس كلمة واحدة اللي هي ما يليق. حتى القوادون في العراق يدفعون اموال لاحزاب اسلامية في الجنوب وبغداد، حتى يعني واحد شلون يحكي ما اعرف. وهذا الشيء نعلم به وندري وساكتين، وتجيني انت بمجلس النواب الان بهذا الظرف العصي والصعب واللي نقاتل وجاي يقدمون ضحايا، الواقفين امامكم عندهم قوات وعندهم عساكر ويقاتلون. هذا الرجل رجع من الجبهة البارحه، صار له اشهر هناك يقاتل. هذا الرجل عنده فرقه، من يتوقع اكو عنده جوزيف صليوه فرقه تقاتل دفاعا عن العراق وضد داعش؟ اكو واحد يتوقع؟ ذولا مقاتلين. بهذا الظروف الحساس والحرج انت تشرع لي هيك قانون، استغليت الظروف. لو احنا ما موجودين انا ما يتعلق بي، احنا امس ثلاثتنا ما موجودين، ما يتعلق بي، كنت باللجنه القانونية جاي اصيغ الصياغات النهائية لحل مجلس المفوضين للانتخابات، وقدمته وراح نقراه وباذن الله، لان اكو عندنا قضايا هواية مهمة احنا مشغولين بها. تدخل لي فقره بالاخير، مادة بالاخير، وتقول لي احضر استيراد، ليش؟ حتى انت من تحضره الضرائب تزداد. اخر كلمة اقول لكم اياها حتى تعرفون، هالايام واردات العرق والخمر. وواردات الملاهي هالايام اللي احكي بها عن وواردات صالات القمار قلت، مو مثل قبل 6 اشهر والعام الماضي. العام الماضي كانت مضاعفه لان فلوس ماكو فقلوا. من يمنعوا راح يصير تهريب، من يصير تهريب يتحول البطل 100 ضربه في 500 السعر، فهو راح يستفيد، هو راح يهيمن لان عنده سلطه، عنده قوه، عنده ميليشيات، عنده سلاح، هو اللي راح يجيب لك العرق ويبيع العرق. شكرا.